اولى جامعه وحشني جدا. هتاخد ايه معاك في اول يوم؟ اول يوم ده انا عايزك تروح بنوته وقلم بس. طالب حاسبات، اللاب بتاعك اوعى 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 تاخده معاك، والهودي بقى والهاكر والجو ده مفيش، انسى الكلام ده خالص. اصلا غالبا مش هتلاقي دكاتره هناك، مش هتلاقي حد يديلك محاضرات، فلو لقيت حد هيبقى محاضره تعريفيه عن المنهج وهيتعرف عليكم والكلام ده كله. بتاع طب بلطو وسماعه مفيش، سماعتك والبلطو بتاعك يبقوا في البيت، لما تنزل اجازه تجيبهم وترجع بيهم تاني على الكليه، ما تسيبهمش حتى في السكن. اوعى تعمل الكلام ده، اوعى. هندسه مسطره والبتاع ده مفيش، اي كليه فيها اي ادوات ما تاخدهاش. هتروح بالنوته بتاعتك، قلمك، قميصك الجميل، كوتشيهك الجميل وبس. تخش من باب الكليه، تسال بتاع الامن مبنى الكليه بتاعك فين، وهتطلع على المبنى، تروح تبص على الجدول بتاعك فين. اوعى تكتب الجدول، عرفت تاخد له لقطه تمام، ما عرفتش هتخش على صفحه الكليه هتلاقي الجدول بتاعك نزل. ما تصغرناش، ها، عيب عليك لما تكون بتسمع الفيديوهات بتاعتي وتروح تغلط هناك. بدايه جديده كده وحياه جديده، اتعرف على الناس، شوف المدرج